عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. النهارده ان شاء الله هعمل لكم فيديو جديد، بس قبل ما نبدا الفيديو مش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس علشان لما انزل لكم اي فيديو جديد تاني يوصلكم اشعار على طول. بجد انا اسفه جدا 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 جدا، يعني بصوا من هنا للصبح ان انا ما نزلتش فيديوهات جديده يعني، وبقالي حوالي شهر ما بنزلش. بس انتوا عارفين اكيد عشان زي ما قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتت يعني ان انا هوقف عشان يعني في مراجعه وكده وامتحانات وكده، واكيد محدش هيكون فاضي يعني ان هو يسمع فيديوهاتي عشان انزل، فاهمين؟ فانا بجد اسفه جدا ان انا كان نفسي ولا اعمل مراجعه، كان نفسي انزل اساسا فيديوهات مراجعه، بس ما عرفتش بجد. وقتها كانت فتره يعني مضغوطه جدا يعني، وما كانش في وقت اساسا فاضي عشان اعمل فيديوهات. يعني انا كنت بعمل فيديوهاتي دي وقت ما اكون فاضيه، ما كانش بقى في وقت فاضي عشان اعمل فيديوهات، فاهمين؟ فطبعا دلوقتي بقى خلاص في اجازه، فهنزلكم بقى فيديوهات كتير جدا جدا، فلازم تكونوا عاملين سبسكرايب لازم ومفعلين زر الجرس عشان يوصلكم اشعار ان انا نزلت، فاهمين؟ مش سبسكرايب وخلاص، لا لازم تفعلوا يعني الجرس ده تخلوه بيتفعل، فاهمين؟ ماشي. النهارده بقى في الفيديو ده هعمل لكم فيديو هقول لكم ايه الفرق ما بين كلمتين، تمام؟ كلمه بابليك وكلمه جنرال. تمام، انا عارفه طبعا انتوا هتشتموني عشان لما لسه مخلصين امتحانات، بس عشان نلحق، تمام؟ وانا برضه عقبال ما منتج فيديوهاتي فهياخد وقت، فاهمين؟ فنلحق بقى ننجز. وبعدين كمان عشان الكومنت ده جايلي من بدري جدا، يعني بجد اسفه جدا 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 ان انا بعمل فيديو ده متاخر. تمام. الفرق ما بين كلمه بابليك وكلمه جنرال، كلمه بابليك معناها عام، وكلمه جنرال برضو معناها عام. طب ايه الفرق ما بينهم؟ بصوا، كلمه بابليك معناها عام وهو شيء يخص عامة الشعب، يعني الناس كلها، مش بتاعتي ولا بتاعتك ولا بتاعتها، لا هو بتاعتنا كلنا، يعني مش بيخص حد، ما فيهاش خصوصية هي، فاهمين؟ يعني اللي هو العام، عارفين؟ اللي هو للناس كلها عادي، يعني حاجة ينفع الناس تشوفها، حاجة ينفع الناس تعرفها، حاجة ينفع الناس تستخدمها، ما هي بتاعتنا كلنا. شيء يعني باختصار يخص العامة اللي هم بيبول، اللي هم الناس، او اللي هو سوسايتي اللي هو المجتمع، تمام؟ مش بتاعتي بس ولا بتاعت حد. يعني مثلا زي ابسط امثله، ابسط مثال بجد فعلا بيجي كتير في امتحانات، يجي يقول لك دايما ترانسبورت اللي هي وسائل نقل المواصلات، فعلى طول على طول وش كده هختار على طول بابليك قبليها. يعني اول ما تلاقوا كلمه ترانسبورت وقبليها نقط على طول اختاروا بابليك على طول، يعني من غير ما تفكروا، لان طبيعي جدا وسائل نقل المواصلات دي عامه، يعني هي مش بتاعتي بس ولا بتاعتها. يعني مثلا هل ينفع مثلا اقول المترو ده بتاعي محدش يركبه؟ طبعا لا، هيقول عليا هبله. فلا طبعا، لان وسائل نقل المواصلات اللي هي عربيات والتاكسي والتكاتك يعني، والاتوبيسات والميني باصات والمتروهات والقطارات، والطائرات، اي وسيله مواصلات على طول بعتبرها عامه، يعني هي مش بتاعتي الا بقى لو هو مثلا شخص عنده عربيه برايفت، فاهمين؟ يعني مثلا شخص عنده مثلا كار برايفت بتاعته، دي خاصه بتاعته، دي نقطه تانية. برضو بالمناسبه هبقى اتكلم في فيديو تاني، ماشي؟ في الفيديو القادم ان شاء الله هتكلم عن الفرق ما بين كلمه برايفت وكلمه سبيشال، تمام؟ عشان الكلمتين دول برضو شبه بعض جدا، كنت هقولهم في الفيديو ده بس هيبقى كتير، فاهمين؟ فبرضو اول فيديو بعد الاجازه، فخليه خفيف كده، فهبقى ان شاء الله هبقى اقوله الفيديو الجاي ان شاء الله، تمام؟ وبرضو لو في اي حاجه واقفه قدامكم او كده، او اي حاجه في الاساسيات من الانجليزي وكده، اكتبوا لي في الكومنتات، كده كده هقول برضو، بس يعني لازم تكتبوا برضو، يعني يعني هيلفت نظري اكتر ان انا هتكلم عن النقطه دي او اديها اهميه، فاهمين؟ او حتى بقدر واقولها الاول، فاهمين؟ فلو في اي حاجه واقفه قدامكم عامه يعني اكتبوا لي في الكومنتات، وانا باذن الله هرد على طول وهعمل فيديو لان انا في اجازه خلاص ففاضيه. المهم نرجع لموضوعنا. كنت بقول ايه؟ كنت بقول ان اللي هو البابليك وكده، تمام؟ اي وسيله نقل مواصلات او كلمه ترانسبورت عامه، وسائل نقل المواصلات على طول بختار قبلها كلمه بابليك، مش اي حاجه. طب ناخد امثله كده عشان نفهم اكتر. لو انا مثلا قلت بابليك جاردنز يعني الحدائق العامه، طبيعي جدا هل في حديقه بتاعتك او حديقه بتاعتها اللي هو تتفسح فيها براحتها؟ لا مفيش كده، هي حديقه للعامه كلها. ينفع برضه اقول بابليك بليسز يعني الاماكن العامه اللي هي الاماكن المفتوحه العاديه. ممكن كمان اقول ذا بابليك اوبينيون يعني الراي العام، تمام؟ انا مثلا عايزه اعمل حاجه معينه، مثلا لو مثلا وزير او يعني رئيس مثلا عايز يعمل حاجه معينه في البلد، فيقول مثلا هاخد الراي العام، فوقتها اسمها ذا بابليك اوبينيون، تمام؟ اوبينيون يعني راي، ماشي؟ فذا بابليك اوبينيون يعني الراي العام. في كمان كلمه اسمها ممكن اقول مثلا بابليك اويرنس، تمام؟ يعني الوعي العام او وعي الناس، تمام؟ انا مثلا لو عايزه احطها في جمله واقول
هنا مثلا يجب علينا اننا مثلا برضو هبقى اعمل فيديو برضو هقول لكم ازاي نكون جمله، تمام؟ اللي هو هقول لكم حرفيا من الصفر، مش من الصفر، ده من سالب واحد كمان. ماشي، بس استنوا بس يعني لسه واخده الاجازه يعني، ماشي اهدوا شويه. ماشي، فايه لو انا مثلا عايزه اقول وعي العام او وعي الناس، اقول ايه؟ اقول كلمه public awareness. طب انا بقى عايزه احطها في جمله واقول ايه انا المفروض او يجب علينا ان احنا مثلا نزود وعي العام او وعي الناس او ننشر وعي الناس، فانا هقولها ازاي؟ هقول we should، تمام؟ او مبدئيا كده طالما انا عايزه اكتب جمله بالانجليزي، لازم اي جمله حرفيا بالانجليش لازم تبدا بفاعل. من هنا الفاعل اللي انا عايزه اقوله وي، اللي هو هنا نزود وعي الناس، وي يبقى اول حاجه وي. حتى لو كان قايلك مثلا بالعربي يجب علينا، لا انت ما تقولش يجب اللي هو شود وي، لا مفيش حاجه اسمها شود وي، اسمها وي شود، تمام؟ وي شود. هنا بقى يجب علينا نزود. يعني ايه نزود بالانجليزي؟ يعني increase. increase يعني يزود، عكسها decrease، تمام؟ فانا عايزه اقول we should increase the public awareness، يعني هنا يجب علينا هنا نزود الوعي العام او وعي الناس، تمام؟ نوعيهم يعني. ماشي، ده كل ده كان عن كلمه public، تمام؟ هو public حرفيا فيها كلام اكتر من كده، بس هنبدا دلوقتي ناخد الحاجات السطحيه، بعد كده نتعمق بقى في اخر الفيديو. فعشان بس نبقى فاكرين الفرق ما بين كلمه public وكلمه general. دلوقتي انا بتكلم في الفيديو على فرق ما بين كلمه public وكلمه general عشان تكونوا نسيتوا. طيب هو انا من الاخر كده خلاص خلصت كلمه بابليك، بس طبعا فيها تفاصيل اكتر من كده، بس هقولها في الاخر يعني. ماشي، من الاخر يعني بابليك بتيجي مع التسهيلات والمرافق العامه، الحاجات اللي هي الدوله نشأتها او يعني بنتها عشان تسهلها لنا، زي وسائل نقل المواصلات، زي المستشفيات، زي الكباري، زي المدارس، زي الجامعات، زي اي حاجه حرفيا يعني نشأوها او بنوها علشان تسهل علينا الدنيا. فطبيعي دي مش هتكون بتاعتي بس، يعني مفيش حاجه اسمها المستشفى بتاعتي انا بس، فاهمين؟ الا بقى لو كانت برايفت، يعني الشخص ده هو اللي بناها وبتاعته هو المسؤول عنه، فاهمين؟ فدي موضوع تاني، دي قصه تانية. بس انا دلوقتي بتكلم عن الفرق ما بين كلمه بابليك وكلمه جنرال، يعني انا بتكلم على كلمتين معناهم عام، فاهمين؟ فما تقولوش بقى كلمه خاصه، ما هو برضو تنفع خاصه عادي، ينفع كلمه برايفت، ينفع اقول المستشفى دي مثلا مستشفى خاصه عادي جدا، او مدرسه خاصه، ما بنسمع كده. بس انا دلوقتي بتكلم ما بين كلمتين معناهم عام، انا دلوقتي بفرق ما بين كلمه بابليك وكلمه جنرال، تمام؟ لكن برايفت تنفع. ماشي، امتى بقى افرق ما بين كلمه بابليك وبابليك اللي هو عام وبرايفت اللي هو خاص؟ دي ما فيهاش تفرقه اصلا، ما هي حسب الجمله بقى. لو هو بتاعته هي ملكه هو، فطبيعي هقول برايفت. لكن لو هي مش ملكه وكلنا بنستخدمها عادي، يبقى هقول بابليك، تمام؟ بس عامه كلمه بابليك عكسها اصلا برايفت او بيرسونال. بيرسونال برضو يعني كلمه معناها شخص، يعني حاجه دي بتاعتي، تمام؟ ملكي. ماشي، هبقى اتكلم طبعا عنهم بقى في فيديو تاني، اللي هي كلمه برايفت وكلمه سبيشال زي ما قلت بقى. ماشي، ده باختصارا كلمه بابليك. بابليك بتيجي مع المرافق العامه اللي هي الفاسيلتيز، اللي هي التسهيلات والمرافق العامه ومستشفيات. بصوا من الاخر هو بيبقى جاي دايما في السؤال في ترانسبورت، ترانسبورت يبقى بابليك، وبابليك يبقى ترانسبورت، تمام؟ واي حاجه طبعا عامه، ماشي، بس اكتر حاجه بتيجي ترانسبورت. ماشي، تعالوا بقى ننتقل على كلمة جنرال. جنرال برضو معناها عام، يعني انتوا لو دورتوا برضو في قاموس او دورتوا يعني في اي ابليكيشنز، يعني لو ترجمتوها يعني هتلاقوا برضو معناها عام. طب ايه الفرق؟ هو الفرق مش في المعنى، تمام؟ الفرق ما بين كلمة بابليك وكلمة جنرال مش في المعنى، الفرق في الاستخدام. بابليك بتستخدم، جنرال قصدي بتستخدم في الحاجات اللي هي معناها عامة برضو، بس انا بتكلم في جميع النقاط، يعني انا مش محددة اتجاه معين او نقطة معينة، يعني بتكلمها عادي. يعني مثلا مش عارفه افهمها لكم، بس انا مثلا لما اجي اقول مثلا بالعربي انا هتكلم دلوقتي انجليزي عامه او في العام، كلمه في العام دي او كلمه عامه اللي انا قلتها حالا دي، لو انا عايزه اترجمها هقول in general، مش هقول in public، يعني مش هقول public اصلا، لان حتى هتلاقوا public مش لايقه في الجمله، فاهمين؟ يعني انا مثلا لو عايزه اقول عامه، عموما، في العموم، فاهمين؟ كل الكلمات دي ان انا لسه قايلاها بالعربي، لو انا عايزه اترجمها بالانجليزي هقول in journal، يعني في العموم، تمام؟ او عامه او في المجمل او عموما، يعني فاهمين؟ فالكلمات اللي بتتقال يعني الكلمات دي اللي بتتقال في الكلام انا بقى اترجمها بالانجليزي بكلمه journal مش ببابليك. بابليك بتيجي مع الحاجات العامه اللي بنستخدمها، لكن انا مثلا لو عايزه اقول انا مثلا مش بحب كل انواع الحيوانات الاليفه عموما، كلمه عموما دي وقتها هقول journal، مش هقول بابليك، هقول جورنال. فهمتوني؟ بصوا خلاص نبسطها اكتر. لو انا مثلا قلت انا مثلا مش بحب اللحوم بصفه عامه، تمام؟ كلمه بصفه عامه دي انا لو عايزه اترجمها هقول in journal مش in public.
هتحسوا حتى كمان ان بابليك مش لايقه، يعني برضو شغلوا السنس عندكم كده مش هتلاقوها لايقه خالص. فوقتها اقول ايه؟ وقتها اقول I don't like meat in general، يعني انا مش بحب اللحمه عموما بصفه عامه. ما حددتش انا بقى هنا نوع معين مش بحبه او نوع معين بحبه، لا انا قلت عامه كل انواع اللحوم مش بحبها كلهم. فوقتها هنا ما حددتش، انا هنا بتكلم في جميع النقاط مش محدده. ممكن اقول not specific يعني مش محدد. كلمه general دايما لما باجي استخدمها بستخدمها دايما في عموما كده، بتتقال حتى في الكلام. انا مثلا بكون مثلا بكلم صاحبتي وبقول لها انا مش بحب الحيوانات الاليفه مثلا كلهم عموما او بصفه عامه او عامه او في العموم. الكلمات دي كلها ترجمتها بالانجليزي وقتها كلمه journal مش كلمه public. اوكي متفقين؟ خلاص. مثلا لو انا عايزه ادي كمان مثال عشان ناكد ونثبت المعلومه دي، ممكن مثلا اقول in general I don't like pets، يعني في العموم او بصفه عامه او عامه او عموما كل دي تنفع. ممكن اقول ده كله انا مش بحب، ممكن اقول يعني بصفه عامه او عموما انا مش بحب الحيوانات الاليفه. ممكن بقى in general دي لا ممكن تيجي في الاول عادي، ممكن تيجي في الاخر، يعني هي مش متحدده، يعني ممكن تيجي في اي مكان يا في الاول يا في الاخر عادي. تمام. اما كلمه public فهي بتيجي قبل النون لان هي اساسا صفه، لسه هنعرف دلوقتي يعني. ماشي. وكمان in journal مش on journal ولا at journal ولا off journal، فاهمين؟ ركزوا في حروف الجر. وبرده في نفس الوقت برده in public، يعني public ما ينفعش تيجي معاها حرف جر تاني غير in، يعني من اخر الدرس ده لازم معاه in، يا in journal يا in public. تمام. ممكن اقول public بس من غير in public ماشي، بس journal عشان انا عايزه اقول في العموم فاقول in journal. تمام. فاقصد يعني معاها ان حرف الجر ان، مش عشان تكونوا فهمتوا يعني. طيب انا كنت بقول في اخر المثال في العموم انا مش بحب الحيوانات الاليفه. لو انا بقى عايزه احدد، لو انا مثلا عايزه اقول خصوصا مثلا الكلاب، فوقتها اقول especially، يعني ممكن اكمل باقي الجمله عادي واقول كلمه especially the dogs. تمام. يعني خصوصا الكلاب كمان مش بحبهم اكتر، يعني فاهمين؟ ده لو انا عايزه اخصص او عايزه احدد حاجه معينه. لكن دايما الجورنال لما بتيجي تتقال كده لوحدها بكون قصدي جميع النقاط مش محدده جزء معين مش محدده يعني. تمام. بس كده هو ده كان الفرق ما بين كلمه بابليك وكلمه جورنال. تمام. تعالوا بقى نتعمق شويه في بابليك ماشي، ونعرف عنها حاجات كتير. ان بابليك ممكن تيجي صفه وممكن تيجي نون. اول حاجه ممكن تيجي adjective، يعني ممكن تيجي صفه بتكون ليها 3 معاني. ممكن تكون معروف، معناها معروف حاجه معروفه، او بارزه يعني مهمه مثلا، او يعني شخصيه معروفه برضو. تمام. او اسمها ايه دي، معروف او ايه او ايه مرموق. تمام. مرموق او معروف او بارز. تمام. بيساوي كلمتين، بيساوي كلمه ويل نون يعني معروف برضو، او كلمه بروماننت برضو معناها معروف او حاجه مهمه يعني. عكسها كلمتين برضو، كلمه اسمها اوبسكيور يعني مغمور لان هي معناها معروف او بارز او مرموق، فعكسها مغمور اللي هي اوبسكيور. تمام. اللي هو انا بقول لكم دلوقتي السينونيم والانتونيم يعني بتاع الكلمات. وممكن كمان تكون عكسها كلمه unknown، ما هي معناها well known، يبقى عكسها unknown. تمام. يعني اللي هو مش معروف. فانتوا حاولوا برضه تحفظوا الكلمات. انا عارفه ان الكلمات اللي هي سينونيم والانتونيم بتبقى صعبه شويه، بس يعني ايه يعني بالمره اهو، يعني ماشي، يعني احنا بنقول معلومه اهو نقولها بقى نحفظها بالمره ماشي. ده هي اللي كانت جايه بمعنى ايه، لو هي كانت جايه adjective بمعنى معروف او بارز او مرموق. تاني لو جت adjective بمعنى معروف او بارز او مرموق، فالمعنى بتاعها او الكلمات اللي بتساويها well known او permanent الاتنين معناهم مهمين، يعني الاتنين معناهم معروفين ماشي. يعني معناها معروف ودي معناها معروف، او مرموق يعني. وعكسها كلمتين برضو، obscure معناها مغمور، وكلمة unknown يعني مش معروف. تمام. دي لو كانت اول حاجة، دي اول نقطة معانا لو public جاية adjective بمعنى معروف او مرموق او بارز. تمام. طيب عايزين ناخد مثال مثلا زي ايه؟ مثلا لو انا عايزة اقول the governor اللي هو يعني الحاكم، governorate يعني يحكم، government يعني الحكومة، governor اللي هو او ار في الاخر دي معناها الحاكم ذات نفسه، الشخص نفسه. فلو قلت هنا the governor is a public figure. تمام. فلو انا هترجم، انا بقى هنا لو هترجم ترجمة حرفية هغلط، فاكيد وانا بترجم مش هقول الحاكم يكون صباع مهم او صباع مرموق، اكيد يعني اصل فيجر كلنا عارفين انها معناها صباع،
فاكيد يعني حاكم من صباع انت كده بتقلل من قيمته يعني اكيد مش معناها كده، لا. وقتها هفكر وهقول ان ممكن مثلا كلمه فيجر تكون ليها معنى تاني، مثلا يعني هو معناها صباع ماشي، ممكن مثلا تكون معناها عضو مثلا او فرد، تمام، هي جايه بمعنى فرد هنا. فانا وقتها مثلا اقول ان الحاكم يكون فرد هام او فرد بارز او فرد مهم، تمام، او فرد مرموق، تمام. فهنا كلمه فيجر ممكن تيجي بمعنيين، ممكن تيجي بمعنى صباع اللي كلنا عارفينها او ممكن تيجي بمعنى فرد، تمام. فهي هنا جايه بمعنى فرد. بس ده كان المثال على النقطه الاولى. بابليك بقى ممكن تيجي كمان بمعنى شخصي، عام قصدي، ممكن تيجي بمعنى عام او قومي، تمام. ان قلنا اول حاجه بابليك ممكن تيجي بمعنى بارز او مرموق او بنسى بارز او مرموق او معروف. دي اول نقطه. تاني نقطه ممكن تيجي بمعنى قومي او عام، يعني حاجه قوميه، حاجه عاميه، حاجه للعام يعني. بيساوي كلمه ايه؟ بيساوي كلمه ناشونال يعني قومي برضو. انترناشونال يعني عالمي او دولي، تمام. طيب دي كلمه تانية يعني، تمام. ماشي. عكسها كلمة اسمها برايفت وكلمة بيرسونال. كلمة برايفت يعني خاص، حاجة دي بتاعتي، ملكية. وكلمة برايفت ليها كلمات كتير قوي بتساويها، يعني لو قعدت هنا حرفيا كلمات كتير جدا، من ضمنهم كلمة اوف ماي اون يعني ملكي، او الحاجه دي بتاعتي، او الحاجه دي خاصه بيا. مثلا اقول لكم الكشكول دي او الكراسه دي مثلا برايفت يعني بتاعتي، ملكيه. هل هي بتاعتك؟ لا مش بتاعتك بتاعتك برضو مش بتاعتك. فوقتها دي حاجه ملكيه بتاعتي، فانا اقول عليها برايفت مش عام. ممكن كمان استبدل كلمه برايفت بكلمه اوف ماي اون يعني ملكيه. في بقى كلمه تانية او مصطلح تاني بيجي قوي في امتحانات ومهم جدا، وكان موجود على فكره في الكتاب في يونت ايه 7 باين، اول يونت فعلا في الترم ده، يونت 7. كلمه اون ماي اون يعني بمفردي، دي مختلفه. شوفوا انا غيرت حرف جر واحد واداني معنى مختلف. اون ماي اون يعني لوحدي او بمفردي، يعني انا عملت الحاجه دي لوحدي بدون مساعده حد. يعني ممكن اقول without any help. on my own يعني لوحدي بتساوي without any help يعني بدون اي مساعده، يعني no help يعني بدون مساعده برضو ماشي. فبيساوي كمان كلمه alone، يعني كمان انا هو لسه فاكره لسه جايه على بالي حالا. يعني كلمه alone برضو يعني بمفردي، يعني لوحدي، تمام. عكس كلمة لونلي يعني وحيدا، يعني أنا بشعر بالوحدة، بس ممكن يكون حواليا ناس، بس أنا مجرد شعور، بس أنا بشعر بالوحدة، بس ممكن تكون حواليا ناس. يعني ممكن أكون أنا قاعدة ومعايا صحاب كتير، بس أنا برضو لونلي، يعني أنا رغم ده كله أنا برضو بشعر بالوحدة. فدي يعني لونلي غير ألون، على فكرة أنا قايلها على اليوتيوب على فكرة بجد كمان دي مهمة جدا. يعني شايفين أنا عمالة أتكلم في بابليك وجيرنا ودخلت في كلمات كتير تانية. تاني اوف ماي اون يعني لوحدي، مش شرط بقى ماي، يعني ممكن اقول اوف هيز اون، يعني سوري اوف ماي اون يعني بتاعتي. اوف ماي اون يعني بتاعتي، يعني الحاجه دي ملكيه بتاعتي، بتدل على ملكيه. مش شرط بقى كلمه ماي، ممكن اغير الضمير اللي في النص او الصفه الملكيه. يعني ممكن اقول اوف هيز اون يعني ملكه او بتاعته، اوف هير اون يعني ملكها او بتاعتها. كلمه في حاجه تانية بقى، يعني دي على عكس كلمه on my own يعني عملت الحاجه دي بمفردي يعني لوحدي، زي بقى الكلام اللي قلناه من شويه، تمام. ماشي، يا رب تكونوا فهمتوا، ويا رب تكونوا بجد بتستذكروا الكلام اللي انا بقوله، تمام. ماشي كده قلنا ايه. تعالوا بقى ناخد مثال على كلمه بابليك لو هي جايه بمعنى عام او قومي. ممكن اقول مثلا بكل بساطه ترانس ار ذا بابليك ترانسبورت او ار بابليك ترانسبورت، يعني عايزه اقول ان القطارات تكون وسائل نقل عامه، تمام. ترانسبورت زي ما قلت في اول فيديو على طول اختار كلمه بابليك ترانسبورت مع بابليك بابليك بقى هنا ممكن تيجي كنون، ممكن تيجي كاسم، وقتها تكون معناها ايه؟ ما هي بابليك معناها عام لو صفة، فلو نون هتكون معناها ايه؟ هتكون معناها بقى الجمهور ذات نفسهم، يعني الاشخاص نفسهم، الملأ او العامة، الناس نفسها، العموم، يعني العموم نفسه اللي هو الناس نفسهم يعني، تمام، معناهم الجمهور. وقتها علامة ولو جت يعني كلمة بابليك نون، علامة ملحوظة مهمة جدا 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 كمان، يتبعها فعل مفرد او جمع دون فرق في المعنى. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مثلا ممكن اقول بابليك لو هي جايه كاسم، لو هي جايه نون، وممكن يجي بعديها فعل مفرد او جمع عادي جدا، مفيش فرق في المعنى. ازاي؟ يعني مثلا ممكن اقول بابليك ار او از عادي، ممكن اقول بابليك
don't او doesn't. ممكن اقول public do او does. public have او has، يعني ينفع يجي بعديها فعل مفرد او فعل جمع عادي جدا، مفيش فرق. تمام. تعالوا ناخد مثال عشان نفهم اكتر. ثانيه كده، انا هعرف منين public دي كانت صفه ولا اسم؟ يعني انا دلوقتي اول قاعده وتاني قاعده، او المعاني اللي انا قلتها الاولين، اول معاني قلتها الكلمه public كانت هي في كلتا الحالتين كانت صفه. يعني لما كانت مثلا معناها قومي او معناها عام او كانت معناها بارز او معروف او مرموق، كل ده كانت صفه. لكن المره الوحيده اللي جت كنون معناها هنا، معناها هو الملأ او العامه او الجمهور. فانا وقتها هفرق ازاي ما بين كلمه بابليك؟ فانا هعرف منين ان بابليك اللي قدامي دي اسم ولا صفه؟ بصوا، هي لو كانت صفه فهيجي بعدها نون، ده اكيد، وقبليها فيرب تو بي. لو بابليك دي معناها، لو هي بابليك جايه موقعها في الجمله صفه، مثلا معناها بارز، معناها قومي، معناها مرموق، معناها عام، معناها معروف، اي حاجه من دول هي صفه. طب انا اعرف منين انها صفه؟ لو هي كانت موجوده بعدها اسم. يعني طبعا انتوا عارفين اكيد ان الصفات يعني الاسماء بتتوصف بالصفات. لو حابه اوصف اسم بوصفه بصفه، تمام؟ فالصفه بتكون على طول جايه كده وبعديها على طول الاسم، هنا كده الناحيه دي هنا اسم. وكمان بيكون قبلها فيرب تو بي، يعني لازم يكون قبلها فيرب تو بي ان از ار ووز وير، فاهمين؟ لازم لو هي صفه. لكن لو كانت اسم فهي بتكون مبدوءه باول الجمله، هتكون فاعل. وقتها انا عايزه اقول مثلا ان الجمهور يكون كذا كذا، فالجمله هنا دي جمله فعليه. مين الفاعل هنا؟ الجمهور. فالجمله الفعليه، لا، اي جمله اساسا في الانجليزي بتبدا دايما بفاعل. فدايما لازم لو بابليك جايه اسم لازم تكون موجوده في اول جمله. زي المثال ده بقى، هوريكم دلوقتي مثال هيكون بابليك هنا اسم وجايه في اول جمله عادي. فاهمين الكلام؟ يعني يا رب بجد اتمنى تكونوا فاهمين اللي بقوله. ممكن اقول مثلا the public don't او doesn't، الاتنين عادي جدا ينفعوا don't او doesn't. زي مثلا don't او doesn't قصدي مثلا believe the new law، ماشي؟ يعني ممكن اقول ان العامة او الجمهور او الناس نفسها مش بتؤمن يعني بالقانون الجديد، تمام؟ law يعني قانون، ماشي. هنا وقتها استخدمت كلمة don't أو doesn't عادي جدا، لأن القاعدة عندي بتقول كلمة public لو جت noun لازم يكون قبلها زي، تمام؟ كلمة public لو جت اسم لازم يكون قبلها زي. فمن الآخر لو عايزين تعرفوا public دي صفة ولا اسم، لو اسم هيكون قبلها زي، بس كده الموضوع خلص، ماشي. وتكون طبعا مبدوءه باول الجمله لان هي اسم، والاسم يعني فاعل، فاهمين؟ فهي هتكون مبدوءه باول الجمله في الانجليزي. فهقول وقتها ذا بابليك، ووقتها لو كانت جايه اسم، لو وقتها كانت جايه ذا بابليك كده لازم يجي بعديها فاعل مفرد او جمع عادي جدا. طب وقتها لو كان اختياري، مثلا اختياري انا هختار وقتها دونت ولا دازنت، ولا ده ولا ده، انتوا هتختاروا A و B، تمام؟ او C و D، يعني حسب، لازم تختاروا الاختيارين مع بعض. وقتها هيكون جايب لكم يعني في الاختيارات، يعني وكده هيكون جايب لكم don't و doesn't و A و C، يعني الاختيار A و C اللي هو don't و doesn't مع بعض، وده اللي هتختاروه. A و C A قصدي A و B، A و B معلش، ما هو هيبقى اختيار C اصلا. يعني بصوا don't او doesn't او A و B، تمام؟ هتختاروا A و B بقى، هتختاروا الاثنين مع بعض، هتختاروا don't او doesn't، تمام؟ الاثنين مع بعض. ما ينفعش تختاروا دونت بس ويسيبوا دازنت، ما هي دازنت تنفع، ولا العكس برضو. فوقتها لازم الفعل يجي بعديها يا مفرد يا جمع، والاثنين صح، فوقتها تختاروا الاثنين من الاخر يعني. ممكن اقول كمان مثلا most of the public are او is against crime، يعني انا عايزه اقول كثير من العامه او الجمهور او الملأ، يعني اللي هم الناس ضد الجريمه، تمام؟ فخلي بالك اهو، عشان public اسم فقبلها زي، عشان بابليك اسم فلازم يكون قبلها زي المثال ده والمثال اللي قبله. يبقى مصطلح مهم جدا زي ما كلمة جورنال ليها ان جورنال يعني في العموم، بابليك برضو تقول لك اشمعنى، لا هي كمان ليها كلمة اسمها ان بابليك، بجد تمام، من قايلها من اول يعني، ماشي. كلمة ان بابليك معناها في الملأ بقى، في الملأ، اما كلمة ذا بابليك معناها الملأ، تفرق جدا. كلمة ذا بابليك معناها الملأ، يعني العامة نفسهم، الناس، انا بتكلم هنا على الاشخاص اللي هم الناس كلها، تمام؟ اما لما يقول ان بابليك يعني انا مثلا بقول الحاجات دي، بقول الكلام ده ان بابليك يعني على الملأ او في العام، فاهمين؟ فتفرق يعني، يا رب تكونوا فهمتوا الفرق. ذا بابليك يعني معناها الملأ او العامة او الجمهور، اما كلمة ان بابليك يعني معناها على الملأ او في العام، فاهمين؟ يعني في العلن كده قدام الناس. عكسها بقى كلمة سيكريت اللي هو سر يعني،
ممكن مثلا اقول لك don't talk about this plan it's secret، يعني ما تتكلمش عن الخطه دي قدام الناس او في العام او عموما او في العلن، دي سر، فاهمين؟ فده مثال يعني عليها كده. ممكن مثلا اقول كمان don't do this in public، يعني ما تعملش ده في العام او في العلن، برضو نفس الموضوع. تمام. في قاعده كده بتقول بصوا انا خلاص خلصت كلامي يعني، بس انا عايزه اقول لكم كلمه اسمها بابليك، يعني انا عارفين خلاص ان كده اتكلمنا عن بابليك. لو انا حطيت قبليها كلمه ري، يعني ار اي، لو انا قلت ريبابليك يعني معناها ايه؟ بصوا قبل ما اقول المعنى بتاعها، هي معناها جمهوريه من الاخر يعني، ماشي؟ هي معناها جمهوريه، ما فيهاش اي سؤال عليها ولا اي حاجه، انا بس بديكم كلمه معناها، يعني كانت ريبابليك معناها جمهوريه، عشان لو شفتوها مثلا في الاختيارات او حاجه تبقوا عارفين معناها. بس انا عايزه اقول لكم على قاعده، دايما في الانجليزي اي فاعل تمام، فعل يتحط قبليه كلمة ري او المقطع ري، يعني مثلا كلمة يوز يعني يستخدم، لو انا قلت ري يوز يعني اعادة استخدام، يعيد استخدام تاني مرة اخرى، يعني هو استخدمها مرة يقوم يستخدمها كمان، تمام؟ فدايما ري زائد اي فعل بتدي معنى اعادة للفعل ده، يعني مثلا كلمة ميك يعني يصنع او يجعل، يعني مثلا يصنع، فانا عايزة اقول ريميك يعني اعادة تصنيع، تمام؟ مثلا كلمة start يعني يبدأ او يشغل، نفترض مثلا جاي معنى يشغل، لو انا عايزة اقول ريستارت يعني اعادة تشغيل، تمام؟ حتى انتوا عارفين كلمه ريستارت، مثلا لما انا اجي اعمل مثلا الموبايل اعاده تشغيل، او التابلت مثلا لما بيجي يفصل منها في امتحانات يقولوا لنا ايه، اعملوا اعاده تشغيل على طول، اعملوا ريستارت للتابلت عشان يفتح تاني ويدخل يعني الامتحان وكده. بس فعايزه اديكوا قاعده عامه، اي فعل قبليه لو حطيت قبليه كلمه ري معناها اعاده للفعل ده، يوز يستخدم، ري يوز اعاده استخدام، ميك يصنع، ريميك اعاده تصنيع، ستارت يعني يبدأ أو يشغل مثلا، لو عايزة أقول ريستارت يعني إعادة تشغيل، تمام؟ دي قاعدة كده إيه يعني، يعني قلتها لكم كده يعني، أي خدمة بقى. بس كده ده الفيديو بتاعنا خلص، يا رب الفيديو اتمنى يكون عجبكم، واتمنى تكونوا استفدتوا منه، وبجد لو عجبكم متنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وفعلوا زر الجرس علشان ما ينزل لكم اي فيديو جديد تاني يوصلكم اشعار على طول. واتمنى تكونوا استفدتوا بجد من الفيديو، ويا ريت تكونوا بتنقلوا الحاجات دي ورايا حتى لو خدتوا الاجازه عادي، ايه مشكله؟ ماشي. وبجد لو في اي حاجه واقفه قدامكم ما تنسوش تكتبوا لي في الكومنتات، وانا باذن الله يعني اكتبوا بسرعه عشان الحق اعمل بس واحضر وكده، وانا بارده جدا في المونتاج، فقولوا لي عشان الحق اصور فيديو وكده. بس فكل سنه وانتم طيبين عشان العيد، والف مبروك علشان الاجازه بقى. ماشي، والله الواحد كبر وعجز بقى، داخلين تالتة. ماشي. لو اي حاجه قلت لكم او اي حاجه واقفه قدامكم اكتبوا لي في الكومنتات، اي زمن اي قاعده اي حاجه حرفيا اكتبوه في الكومنتات، وانا باذن الله هعمل لكم على طول في الفيديو الجاي. اشوفكم فيديوهات تانية، سلام.